الاحتراف. فراح قالوا له يابا تروح تلعب حديد، شوف لك كابتن زين. اكو بالزعفرانيه قاعه، بس قاعة بها كابتن يخبل، وكابتن ينصح، يعني مو يقول لك انت، يقول لك انت ما بيك مجال، انت شو تريد؟ والله اريد اقطع الجقاير، تعال. اريد كذا، تريد تلعب كمال اجسام؟ الاخ قال انا اريد اصير بطل كمال اجسام بالعراق. قال له شلون؟ كابتن بطل وابطال عده ثلاثه، قال له انا اريد اصير عليهم ذول كلهم. قال له okay انزع بس خلينا نشوف جسمك. شاف الاشياء المترهله شنو الاشياء؟ الاشياء. كل شيء مترهل عنده. البطن ثلاث طوابق. قال له انصحك نصيحة؟ قال لي انا كلش اسمع النصيحة. قال له جسمك مال عرق، حرامات.